كلمة الله حية وفعالة. طب ناخد تليفون معنا نوال. اهلا بيك يا نوال، اتفضلي. الو. ايوه انا نوال. اهلا بيك يا ماما، اتفضلي. ايوه مين بيتكلم؟ معاكي تاسوني، انت على الهوا بس وطي التلفزيون قوي واسمعينا من التليفون لو سمحتي. اوكي قفلته خالص. اتفضلي بقى، انت على الهوا. اتكلم دلوقتي؟ اتفضلي، معاكي تاسوني وابونا، اتفضلي. اوكي. سلام ونعمة. سلام حبيبتي. اهلا وسهلا بيك. اهلا سلام يا ابونا. اهلا بيك. سلام يا تاسوني ماري. اهلا بيك حبيبتي. وانا الحقيقه النهارده يعني عيد الصليب ده بالنسبه لي هو عيدي وهو كل حياتي. طب كويس. انا يعني لاول مره دلوقتي اعرف ان بسطوروس احدى اسامي الصليب. انا متابعه البرنامج. انا ولدت يوم الجمعه الكبيره ساعه الصليبوت سنه 1936. ومن هذا اليوم طبعا مش وانا طفله، يعني لما كبرت وعرفت ان اسمي صليب ما يعني فرحت، ما اعرفش ليه، يعني جاني حاجه كده بان الاسم ده هيكون حاجه في حياتي. يعني يوم الصليبوت بالذات يبقى يسوع يوم الصليب بيديني اسم صليب. الحقيقه الصليب ده بدات اول يعني تفعيله في حياتي عمليا لما كنت أستاذة في الجامعة أو بقدم للأستاذية كلية الصيدلة. قعدت 2 سنين وحارب، وكنت دائما السبب إن أنا كنت يعني بأجاهر بالصليب وحطاه على طول بره وجوه، واللي يكلمني أرد عليه أو عاوز يسمع كلمة حلوة من الإنجيل أرد عليه. أنتم متعصبين؟ لا إحنا مش متعصبين، الكتاب بتاعنا بيقول كده. وايه العلامه دي؟ مره واحد استاذ بيقول لي مش مكسوفه تنزلي للطلبه باللي على صدرك ده. انا بصيت كده قلت له ايه يعني انا لابسه ايه؟ قال لي اللي على صدرك ده. قلت له ده له اسم وده هو قوتي، هو سبب قوتي. شوف يا دكتور هات لي كده فنجان قهوه عشان تروق. واخدت بعضي ومشيت. كنت على طول يعني كنت معروفه في الجامعه باني انا نوال صليب المحاربه. عاوزين يأخروا الترقية بتاعتي، أخروها ما همنيش. بس ربنا بقى أنا كنت يعني كنت دايما أقول صلبت مع المسيح لا أنا بل يحيى المسيح فيا. مظبوط. وكنت شعر بقوة الصليب جوايا وبقولها كده بفخر بتحدي، الله أعلم. فأيام الأيام دي هم طبعا حربوني، وفي ايام العاديه كنت محبوبه جدا منهم بالرغم من انهم داخليا مش قابليني للصليب. طبعا انا محبوبه جدا من كل الجامعه وكل الكليه وكل الناس اللي حواليا. لما رفضوا الترقيه وجاني التقرير فرديت عليه 32 صفحه باللغه العربيه طبعا باسم الصليب. وكنت دايما ابدا اي حاجه بالصليب، ابتدي الامتحان بالصليب، المذاكره بالصليب، في حياتي اليوميه اي حاجه بعملها في البيت بالصليب، ارشم على الاكل وانا بعمله بالصليب، حيطان البيت بتاعتي كلها مش مزينه لان ده مش زينه، بحط الصليب بيديني قوه وامان. يعني حتى بيتي هنا المتواضع في امريكا لو حتى ما فيش صليب اي حاجه على الحيطه بتتحط باشاره الصليب. يعني ما اعرفش ايه ده اللي كان فيا جوايا. التجربه طبعا بتاعت الترقيه دي يعني كان لها يعني اثر كبير وبركه كبيره في حياتي. يعني ربنا يعني باسم الصليب برضو قدرت اني انا اسكت هؤلاء الناس اللي مش عاوزين يربوني. هو كنت عايز تربيه الزهر لما عايزين يرقوني. يعني واذا بمجلس الجامعه مجتمع يعلنني بالترقيه، ولما جاء عميد الكليه يتكلم قال له انت تسكت لحسن اخلي في لحيتكم بجلاجل. يا سلام. فكان يعني حكايتي كانت في الجامعه معروفه. ده بالنسبه لعمل الصليب في حياتي المهنيه. اما بقى انا كنت ناويه اني انا اعمل مداخله من كام يوم. كنت راجعه من المستشفى وفتحت التي في لقيت
البرنامج بتاع التجارب والمحن والضيقات. فكنت عايزه اعمل مداخله، قالوا لي لا دي اعاده فتعمليها يوم الجمعه. فانا هقف عند الصليب دلوقتي واقول التجربه الصغيره دي. اتفضلي. طبعا انا ست كبيره في العمر يعني، وكبيره قوي. واذا بي فجاه عمري ما عييت او حسيت بحاجه، كنت قويه. فبتجيلي الالام بتاعت الظهر الحاجات دي، وبالاشعه قالوا ان عندك فراكتشر قديم في نص الظهر في العمود الفقري. ما اهتمتش، خلاص اللي عايزين تعملوه اعملوه. ففجاه كده لقيت ان في ضعف في الناحيه الشمال من جسمي، وبالذات ايدي، يعني زي ما يكون بدايه شلل او حاجه. فربطت بين الحادثه اللي في ظهري وبين المخ. فقلت للدكتور انا عايزه اعمل رسم مخ. فقال لي طيب روح المستشفى وانا هكون هناك. يوم ما عملش تليفون ما جاليش، قمت من النوم عادي جدا، كنت نايمه كويس قوي زي الفل. قمت من النوم طلبت 911 ودوني المستشفى. فانا داخله حلو يعني تمام، رايحه اطلب اشوف الدكتور اذا كان هناك، اطلب الاي سي جي يعني اي حاجه. فدخلت، ومن ساعه ما دخلت المستشفى لغايه لما فقت على سريري في المستشفى بعد عمليه في المخ ما حسيتش بحاجه. لا قلت لحد حاجه ولا اهلي عرفوا. البروفايدر اللي كانت معايا بلغت بنتي، فما حسيتش بحاجه، لا دكتور ولا عمليه ولا اي حاجه، ما حسيتش. فاذا بي اقوم ويقولوا لي انت عملتي عمليه في المخ، هيماتوما برين سيرجري، دم متجمع في المخ، وكان بادئ بنعمل له دريننج، لو قعدت شويه كان هيبقى شلل. يا سلام، قدوس اسمك يا رب. طبعا انا ما حسيتش بحاجه خالص. واللي يقولوا لي احنا جينا وديناكي جيلي، واللي بيقولوا لي مش عارفه ايه. طبعا بنتي عرفت وجت. فيعني ما حسيتش اني انا اتخضيت او حاجه، خلاص اللي اتعمل انا دلوقتي زي الفل. قعدت يعني مثلا دخلت المستشفى اخر فبراير، عملوا لي العمليه اول مارس او اخر فبراير، ما اعرفش، بيقولوا لي كان يوم حد. فطلعت الاوضه بتاعتي بعد 5 ايام او حاجه في الدور الخامس في جلندول ميموريال. من هذا اليوم بدات يعني اعرف انا فين، انا مين، ايه اللي اتعمل ده، يعني بفرح. لا حسيت بألم. الو ايوه معاكي اتفضلي يا دكتور. لا حسيت بألم او باي ضعف او اي حاجه. دي بقى لها كام سنه العمليه دي؟ بقى لها كام سنه؟ نعم؟ بقى لها كام سنه العمليه دي؟ العمليه دي من اسبوع. اسبوعين. بقول له امسك 1 فبراير 1 مارس. وقبلها انا ما كنتش حاسه بحاجه، جست ان انا حسيت ان الناحيه الشمال، انا اوريدي الناحيه الشمال كانت متاثره الناس ده ولا ايه؟ فما كنتش يعني ما تخيلتش يعني، انما لقيت ايدي الشمال مش قادره ارفعها لبقي. فبدأ بنتي وجوزها يقولوا لي لا ما تسكتيش، انا مالي حامل، هم هيضوا ظهري على الحاجات اللي فيه وخلاص وتكن مشيئة الرب. فطلعت من العملية، قعدت 3 ايام ما عجبنيش نوع الخدمة بتاعت الممرضين، حسيت بمهانة، حسيت بحاجات كده، لازم ارجع بيتي. صممت ان انا ارجع حربوني. ايوه بولا معاك يا دكتور. طلبت ان انا ارجع بعد يومين. ايوه. فقالوا لي لا رهاب ومش رهاب، قلت لهم لا رهاب ولا ايهاب، ابني ايهاب. فابني جه الاول وقت كلمته بالمنطق وكده، واني انا لما ارجع البيت هكون احسن، وربنا مرتب لي كل الخدمه واديني عايشه لوحدي بعد وفاه ابوكم، وكل الموضوع اني انا اقفل النور وارشم الصليب، والصليب موجود على كل الحيطان، وارشم الصليب على نفسي، ويا رب يديكم انكم تكونوا زيي. يعني خلوا يعني استعملوا قوه الصليب في حياتكم. تمام. فاتفقت معاه وخلاص. وانا الصبح فاكره ان هو جاي، قلت له هات لي الووكر عشان ابين لهم اني انا
ماشيه ومش محتاجه الرهاب. فالبروفايدر بتاعتي اماني الله يحافظ عليها جابت لي الووكر وقعدنا نحتار. الله هو ايهاب مش ده معاكي؟ قالت لي لا انا رحت اخدت الووكر من البيت. عملت تليفون لقيت ايهاب بيقول لي انا في الكنيسه بكتب حاجات لاني محتاج ان انا اخد شهادات مرضيه للعمل بتاعي عشان اجازه، اخد اجازه علشاني. فطلبته في التليفون قلت له لا انت مش قلت انك جاي تاخدني؟ ده مدير المستشفى جالي امبارح بالليل وقال لي انا هكتب لك بكره ديسشارج. فازاي يعني طبعا اتنرفزت لاول مره. هو جه ايهاب جه وكان في ممرضه زي ما تقول كده ما اعرفش ليه عايزه تحجزني في المستشفى. فبيتكلم معاها قال لها انا امي بتقول لي ان الدكتور جه امبارح وهيعمل لها ديسشارج. وما اعرفش قالت له ايه، قال لها انا بتكلم 7 لغات. رجع التليفون 3 دقايق كلم الدكتور قال له تعالى انا هعمل لها ديسشارج دلوقتي. طيب عايزين ويل شير. اخرت الويل شير الى حين وان هو مش هكمل بقى المشوار خلاص جيت. اخدت الويل شير وجيت ونعمة ربنا معايا وترانيمك يا تاسوني بترافقني. ربنا يخليك. وهي زادي وزوالي. ربنا يخليك. بالصدفة افتح الدولاب مش انا اللي بفتحه لان نايمة. فقلت لها افتحي كده وشوفي في سي دي. طلع السي دي بتاع الطريق الى السماء. ادخل عرش النعمة. ايوه. حطيت السي دي وبقى جنبي يعني عايزه اقول ايه، يعني بالليل حتى مخي بيشتغل عليه وانا نايمه. ما عندكيش الا السي دي ده بس يا دكتوره؟ بس السي دي اللي عندك ده؟ يعني انا بقول لكم اني انا دلوقتي خرجت اكتر قوه داخليه. يعني من الداخل بقيت اقوى. نشكر ربنا. تزكى ايماني لاني اعترف ان انا ايماني ما كانش قوي. لان عملي كله مبني على التجارب والحاجات الماديه. فابويا كان مسميني مارتا واختك مريم. فتمني مارتا على طول لغايه هذه التجربه. انا مش مريم لسه ما وصلتش لهذا المستوى، انما يعني اخذت حاجات داخليه كانت جوايا تفعلت واصبحت حقيقه. وخصوصا الصليب اللي انا شايلاه. نشكر ربنا. ربنا معاك. دلوقتي بقى حاجه فعليه كاني في ايدي لمساه وعايش جوايا. نشكر ربنا. ودي قوه كبيره وبركه كبيره. الحاجه اللي انا طالباها اولا بشكر قناه لوجوس وبسميها كليه لوجوس مش قناه. لانها مش مجرد برامج يعني تعليميه او حاجه، هي اكتر من كده. هي يعني انا بقول كليه لوجوس للايمان المسيحي الارثوذكسي مش لاي حاجه. الحاجه الثانيه او اللي عايزه اقولها في الاخر، انا كنت دايما طبعا هنا ما باخدش غير الاس اس اي، وكنت عايزه دايما يعني امد مش ايدي مش هتتمد عمرها، يعني مفيش ايد بعد ايد يسوع، ان انا اعمل حاجه للقناه واشارك. فانا دلوقتي معاشي في مصر بالجنيه المصري، عايزه تبعتوا لي حاجه او الورق علشان اشارك في كليه لوجوس من مصر. وربنا يخليك يا ابونا ويا تاسوني يمتعنا. معرفش انا بتمتع بيكم، معرفش بقيه الشعب القبطي، ان انا بقيه الايام بتاعه عمري هتكون شاهده للمسيح، وانا كنت شاهداله في الجامعه وفي كل يعني حياتي. يعني اكتر من كده، ما هيش تجربه واحده، يعني كنت بحب التجارب. يعني جوزي قاعد في السرير 5 سنين وانا مبسوطه جدا، والناس تقول لي الله يعينك. طب وانا طلبت اعانه، وانا حاسه ببركه ما بعدها بركه وفرحه. ولما ولادي بعد ما انتقل جوزي تيجي، لا ما جيش، انا قاعده في مكاني، لاني محتاجه ان اخلو بحياتي. وكنت متعوده ان اقوم الصبح الساعه 6 وهو جوزي مريض، الخلوه بتاعتي الصبحيه لمده ساعه تبارك حياتي كلها واكتب فيها، يعني كاتبه فيها حاجه بتاعت 10-20 كشكول، لان انا اكتب يعني كل يوم بيومه يعني ايه الصلوات بتاعت اليوم واللي بتمس حياتي واتبعها بالصلاه بتاعتي.
انا اتحرمت من الخلوه دي سنه 2011 والايام الثوره اياها. وبعدها طبعا كبرت وما بقتش اقدر ان انا اعمل، انما بطلب من الله اني انا ارجع الى خلوه حتى صغننه في وسط النهار. فدلوقتي لما بيجي لي حد او كده عامله برنامج يعني بعد الساعه 8 ما حدش يجي، الباب مفتوح طول النهار. انما اوقات بحب ان انا في وسط النهار تبقى لي جلسه برضو زي الجلسه الحلوه اللي دي. ربنا مره ثانيه بشكر قناه الله لوجوس يبارك فيك. سبب تعليمي او تزكية ايماني اللي كان مهزوز دايما وتعدي. وبتمنى لكم كل بركه. الله يبارك. وطبعا انتم مش محتاجين لنعمه، انما لا محتاجين وتكونوا النور للمؤمنين سواء هنا او في مصر. أنا بشكرك يا دكتورة نوال. اسمك يا رب دكتورة نوال، بشكرك اسمك يا رب. بشكرك قوي على شهادتك الجميلة دي ومداخلتك الجميلة. بس عايزة أسألك سؤال. أولا سلامتك، ألف سلامة، وربنا يمد إيده ويكمل شفاكي وتقدري تخدميه زي ما أنت عايزة. يا رب. لو عندك سي دي واحد ليا ولا في واحد كمان؟ عشان في واحد تاني. السي دي وبعدين انا مسجله. طيب لو عايزه واحد تاني ممكن نبعتها. الترانيم دي لوحدها انجيل. طيب لو عايزه واحد تاني جايبه المسيحيه من هنا لهنا. انا ما كنتش اعرف يعني ايه بحر صوف. فيعني بالترانيم دي بقيت اقرا ايه ده. فانا فعلا يعني بيقولوا امريكا مش عارفه ايه، انما انا في امريكا وجدت المسيح. اشكر ربنا، نشكر ربنا. سعداء جدا بمداخلتك يا دكتوره، ربنا معاك. الله يخليك يا مع السلامه حبيبتي. يا رب اول ما اقدر احط رجلي واطلع بره هاجي لكم. يعني انا محتاجه الجلسه حلوه قوي مع بلاش حلوه دي، جلسه مباركه لابونا بيشوي، يعني اطلع شويه حاجات كتيره من قلبي. ربنا يحافظ عليك، ربنا يبارك. واطلب اسم ايهاب اللي هو ابني اسحاق بن عماد، اسحاق ابن ابراهيم، وايمان بنتي ايمان ابراهيم. فكنت دايما احاول ان انا اخلي يعني حاجه من الانجيل لازم تبقى في حاجه موجوده، اي اسم يعني دايما نتذكر الانجيل. وكنت يعني ما اعرفش ليه بقول ابراهيم، وبعدين تزوجت ابراهيم فكان ابراهيم واسحاق وايمان. طفله ساره. طيب سيبي لو سمحت، سيبي نمرة تليفونك في الكنترول وانا ابقى اتصل بيك ان شاء الله. الله يخليك. اوكي. سلام يا دكتور. ربنا يديمك لينا ويديم كهنوتك. ربنا يبارك. سلام. عشان يتمتع كل من لم يتمتع بعد بقناة لوجوس. ربنا يخليك. وخلاص سموها كلية بقى. ربنا يخليك. ربنا يخليك. هو الواحد بيتعلم فيه. عايزين تبقى جامعة كمان. كذا كلية عايزين الأرثوذكسي. لأن في حاجات تانية. يا مظبوط. ربنا يخليك يا دكتورة. ميرسي محبتك. الله يخليك ويبارك فيك. مع السلامة حبيبتي، مع السلامة. كلمة الله حية وفعالة.